وي السلام عليكم. اليوم نهضروا على الكلاسيفيكاسيون دو سول وغادي نشرحوا شويه لو طابلو سينوبتيك. دونك كما كتعرفوا الكلاسيفيكاسيون جي ام تي ار دو سول كتقسم لثلاثه نقولوا لي بارتي. كاين لو سول دي ماكس ديالو انفيريور ا 50، كاين لو سول لي دي ماكس ديالو سوبيريور ا 50، وكنلقاو الكلاسيفيكاسيون دو ماتيريو روشو، ومن بعد كنلقاو لي زارتيفيسيال. دونك حنايا غادي نهضروا اليوم دابا غنديطايو لو طابلو الاول لي دي ماكس ديالو انفيريور ا 50 ملم. اول حاجه شنو كنشوفوا لي باسون ا 80 ميكرومتر. دونك لي باسون ا 80 ميكرومتر كتقسم من 0 ل 12%، من 12 ل 35%، و 35% 100%. دونك لا بارتي الاولى دونك من 0 ل 12% كنلقاو لي سابل اي لي غراف، وفي لا بارتي الثانيه ما بين 12 و 35% كنلقاو لي سابل سابلو غرافلوز، وما بين 35% حتى 100% كنلقاو لي سول فان. دابا من شفنا الكلاسيفيكاسيون على حساب لي باسون ا 80 ميكرومتر، كنشوفوا من بعد لي باسون ا 2 ملم كتلقى ما بين 0 ا 70% 70% كنلقاو لي غراف، وما بين 70% حتى 100% لي باسون ا 2 ملم كنلقاو لي سابل. من بعد ما كنشوفوا لي باسون ا 2 ملم كنشوفوا الفي بي اس فالور دو بلو دو ميثيلين. دونك ما بين 0 ما بين 0 0 1 كيكونوا الكلاس دي، دونك كنلقاو دي 1 ولا دي 2. ما بين 0 1 0 2 كنلقاو كلاس بي، بي 3، بي 1 و بي 3. وما بين 0 2 حتى ل 8 كنلقاو بي 2 بي 4. دونك كيبقى لنا لي باسون ما بين 12% حتى 100%. بالنسبه لي سولفان ما بين 35% حتى 100% خاصنا نحدو لها لي بي ديالها. دونك لانديس دو بلاستيسيتي كنلقاو ال A1 ما بين 0 ا 12، ال A2 ما بين 12 ا 25، وال A3 ما بين 25 ا 40، وملي كيكون لي بي طالع كنلقاو ال A4. بالنسبه لي باسون ا 80 ميكرومتر ما بين 12 ا 35% كنلقاو بي 5 و بي 6. البي 5 كنحدوه بلي بي و الفي بي اس. دونك لي بي ديالو كيكون انفيريور ا 12، و الفي بي اس ديالو كيكون ما بين 0 ا 1.5. دونك ابار سا كنلقاو البي 6. البي 6 كيكون الفي بي اس ديالو supérieur à 1.5. دونك هكا غادي نكونوا قرينا واحد القراءه شامله لو طابلو نتاع لي سول دي ماكس ديالها انفيريور ا 50. نتمنى يكون وصلكم لو ميساج وتكونوا فهمتوا معنا.